اللي فيها injecteur يقربع، وكاين اللي فيهم تلقاهم ميت لداخل ال bac، يبيسي المازوت بزاف. هذه كيفاش يبان؟ هذه même كي تكون تمشي في الطريق تكوبي طوموبيل، تكوبي ولا تكليكي بزاف. هذه كيفاش نديكوفري و la plupart كاين اللي سكاني، كاين اللي ينحي ال tuyau هنايا برك يبان l'injecteur في ال dCi. ساهل، ماشي حاجة اللي واعرة باش يبان. كاين عندنا tuyau تاع ال rotor هنا، نحيوه يبين لنا الاخر. حنا هذه درنا لها سكانير باش بينا بلي l'injecteur يبيسي بزاف المازوت، ال bac تاعو ميت. هذا مناش يروح؟ يروح كي دير المازوت وما تبعش l'entretien تاعك. حنا عندنا les produits في l'Algérie هنايا ينباعوا، نديروهم مع ال réservoir باش نحميو les injecteurs تاعنا. هذه يقدر يكولي الموتور كي بيسي المازوت بزاف داخل البيستون، يذوب البيستون وتحبس الطوموبيل، تولي ما تمشيش. بصح الشوفور كيفاش يعرف بلي عنده هذا ال problème؟ تكوبي له في الطريق، تنقص tirage. هذو عفايس كاع يديرهم l'injecteur. الخدمة تاعها شحال تريح؟ هذه يقدر la journée، يقدر deux journées، على حسب البياسه اللي راح نبدلوها، changement تاعها. كاين منين داك مونطيو جديد لازم نبروغراميوها sur place تمشي، ولا casse هو وزهرو. كاين دوكا la pièce.